يا مساء الخيرات والمسرات على أحلى متابعين. حكايتنا النهاردة عن فنانة إغراء مصرية معروفة قضت يوم كامل في بيت دعارة لسبب غريب جدا. عاوزين تعرفوا هي مين وليه عملت كده وإيه تفاصيل الحكاية؟ تعالوا معايا. كتير ما بنسمع عن ان الفنان بيحتاج يعمل فترة معايشة مع نماذج حقيقية شبه الشخصية اللي هيأديها، وده عشان يعرف ازاي بيتصرفوا وازاي بيتكلموا وازاي بيمارسوا يومهم وحياتهم العادية علشان يقدر يأدي دوره ويأدي شخصيته في الفيلم او في التمثيلية بشكل متقن. ولكن المعايشة دي عملها كتير من الفنانين، ولكن ان المعايشة دي تتعمل في بيت دعارة هو ده اللي غريب جدا. حكايتنا النهارده عن الفنانه الجميله شمس البارودي اللي لما اتعرض عليها بطوله فيلم حمام الملاطيلي من اخراج المخرج المصري الكبير صلاح ابو سيف، وكانت بتقوم بدور فتاه ليل، قررت انها بعد ما قرأت السيناريو قررت انها تزور بيت دعاره علشان تعمل معايشه للشخصيه اللي هتقوم بيها عشان تقوم بيها على اكمل وجه. وراحت فعلا شمس البارودي مع صلاح ابو سيف لاحد بيوت الدعاره في شارع محمد علي، وفهم صلاح ابو سيف الست صاحبه بيت الدعاره هم عايزين ايه بالظبط، وقعدت تشرح لشمس البارودي ازاي بنات الليل بيتصرفوا وازاي بيتحركوا وازاي بنت الليل بتكون مرغوبه من الزبون وبتعمل ايه علشان تقدر تكسب فلوس اكتر. ومن الجدير بالذكر ان فيلم حمام الملاطيلي اتمنع عرضه في السينما في مصر وبسبب مشاهده الجريئه والمشاهد الساخنه اللي كان بيمتلئ بيها، وكان بيشارك شمس البارودي البطوله الفنان يوسف شعبان والنجم محمد العربي.